السلام عليكم، كيف حالكم؟ الدرس العربي اليوم جميل وسهل ومهم. الفعل شرب، شرب في الماضي، يشرب في المضارع، يشرب. المضارع المنفي لا أشرب، لا أشرب. الماضي المنفي ما شربت. سبب الفعل شرب ماضي، شرب، لكن أنا تاء ضمة، شربت ماء ماضي المنفي، ما شربت، أو لم أشرب، لم سكون، أشرب باء سكون، لم أشرب. المستقبل المنفي لن أشرب، فتحة، لن أشرب. نجح في الماضي، نجح، مضارع، ينجح. المضارع المنفي لا أنجح. دائما مضارع منفي، دائما لا أنجح. الماضي المنفي ما نجحت، أو لم أنجح، سكون، لم أنجح. المستقبل المنفي لن أنجح، فتحة، لن أنجح. مهم. مضارع لا ضم أنجح، لكن مستقبل منفي لن سكون، لن أنجح، فتحة، لن أنجح. أراكم قريبا إن شاء الله، أنا أحبكم كثيرا. علي جمال، إسطنبول، تركيا. مع السلامة.